أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. जी ला के ऊपर मद है, फिर कुछ लोगों ने इसको लंबा कर दिया था। फिर से पढ़ें, जिसमें मद है सिर्फ उसी को ज्यादा लंबा करें। जी قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. حكيم حكيم حكيم. إنك أنت العليم الحكيم. أنت العليم الحكيم.